Salut à tous, في هاد la vidéo غنشوفو quelques notions de base في langage C plus غنديرو واحد l'exemple de pratique باش نبراتيكيو le code et هادوك les notions بالضبط. Tout d'abord, كيف ما déjà précisé في la vidéo précédente, qu'un programme en C هو واحد le programme écrit en langage C qui traduit واحد l'algorithme اللي بالدور ديالو كيعطينا واحد la résolution d'un problème. Alors نعطيو واحد l'exemple. Un programme en C qui تكون لينا من des directives de processeur فحال هنا عندنا include studio.h. هاد studio.h هي واحد لا bibliothèque اللي فيها l'ensemble des méthodes et des fonctions اللي نقدروا نستعملوه في un programme بلا ما يكون عندنا حتى شي مشكل. كيكونوا عندنا les déclarations qui concernent les constantes et les variables. من بعد غادي نشرح هاد les mots clés et les symboles utilisés في le programme. كيكونوا في لو بروغرام دي فونكسيون فحال هاد لا فونكسيون اللي كتكالكولي لا سورفاس. من بعد في شابيتر 2 غادي نشرح هاد لي فونكسيون وغير تاخدوا دابا ايدي. كتكون عندنا لا فونكسيون برينسيپال اللي هي المين اللي كيكون فيها واحد لو بلوك بيناتهم ان انسامبل دانستركسيون ا رياليزي كيكونوا فيها دي زيكسبرسيون دي افيكتاسيون ايتترا. ونقدروا نديروا دي كومونتير باش ممكن ان الكود يكون كلين اي واضح. مي هاد لي كومونتير ماشي اوبليغاتوار دونك يكونوا اختياريين. فاش كيكون عندنا واحد اللين كنديرو غير هاد السيمبول، سينو الا كانوا بزاف ديال لي زانفورماسيون وكثر من لين واحد كنديرو هذاك السيمبول الاخر ديال التكست. بالنسبه لي دوني في لونغاج سي كيكونوا معرفين بتخوا ديال لي زاتريبيو ليدونتيفيكاتور اي لا فالور اي لو تيب. فاش كنهضروا على لي دوني كنقصدوا بهم لي كونستانت اي لي فاريابل. دونك هاد ليدونتيفيكاتور هو لو نون اللي كنعطيو لهاد الدوني. بالنسبه لا فالور هي شحال القيمه اللي كنعطيو ليهم. باغ اكزومبل الا كان عندنا واحد الفاريابل اللي هو اونتيي كنانيسياليزيوه ب 5 و 6 ايتترا. بالنسبه لو تيب هو لو تيب ديال الفاريابل اللي عندنا واش ان اونتيي او ان ريال او ان كاركتير او اون شين د كاركتير ايتترا. دونك كل تيب عنده لا طاي ديالو في لا ميموار. باغ اكزومبل بالنسبه لي كاركتير يعني شهر عندهم ان اوكتي ايتترا. بالنسبه للطريقه ديال لا ديكلاراسيون بالنسبه لي فاريابل كنديروا لو تيب بلس ليدونتيفيكاتور اللي هو السميه ديال الفاريابل ونقدروا انيسياليزيو بواحد لا فالور اللي هي لحظيه بين ما تبدلات وسط لو بروغرام، سينو حتى نحطوا فيه لا فالور من بعد في لو بروغرام. فحال هاد ليكزامبل عندنا فلوت سورفاس. فلوت حيت سورفاس يعني دو تيب ريال. وبالنسبه لي كونستانت كنزيدوا واحد المو كلي اللي هي كونست من قبل لو تيب بلس كنديروا ليدونتيفيكاتور ديال لا كونستانت بلس لا فالور. وكاينه واحد لا ديكلاراسيون اخرى بالنسبه لي كونستانت كندير واحد دياز بلس هذيك المو كلي ديفاين بلس كنديروا ليدونتيفيكاتور ديال لا كونستانت زائد لا فالور ديالها. هنا غادي تسالوا شنو الفرق ما بين لي كونستانت اي لي فاريابل. تو سامبلومون لي كونستانت كيكونوا عندهم دي فالور فيكس يعني ما كيتبدلوش في كاع لو بروغرام. باغ كونطخ في لي فاريابل بوسيبل ياخذوا بزاف ديال لي فالور. بالنسبه لي زيكسبرسيون هما دي كومبينيزون دوبيراند اي دوبيراتور. بالنسبه لافيكتاسيون هو كنستوكي واحد الريزولطا ديال واحد ليكسبرسيون فواحد لا فاريابل، يعني كنهزو هذيك الريزولطا كنستوكيوها فواحد لا فاريابل بريسيز. بالنسبه للطريقه ديال لافيكتاسيون كنديروا لو نون ديال الفاريابل اي بوي ليكسبرسيون اللي بغينا نافيكتيوها ليه اون يوتيليزون هذاك السامبول ديال ايغال اللي كتعني لافيكتاسيون. نعطيو مثال هنا بالنسبه لا سورفاس بغينا نافيكتيو ليها واحد ليكسبرسيون ديال غيون فوا غيون فوا 3.14. دونك هذيك لا فالور كامله كتستوكا لينا في الفاريابل لا سورفاس. بالنسبه لي زوبيراتور عندنا لي زوبيراتور اريثميتيك ريلاسيونيل لوجيك انكريمونطاسيون اي ديكريمونطاسيون. بالنسبه لي زوبيراتور اريثميتيك فحال لي زوبيراتور ديال المات عندنا لاديسيون لا سوستراكسيون لا مولتيبليكاسيون لا ديفيزيون. هنا عندنا واحد سامبول جديد اللي هو المودولو كيعني لو ريست ديال لا ديفيزيون اونتيير. بالنسبه لي زوبيراتور ريلاسيونيل عندنا ايغال عندنا ديفيرون عندنا انفيريور سوبيريور inférieur ou égal supérieur ou égal.
بالنسبه لي زوبيراتور لوجيك عندنا نو اللي هي فيها بوين ديكسكلاماسيون، عندنا او وعندنا اي. بالنسبه لهاد لي زوبيراتور غادي نحتاجوهم في لي كونديسيون فحال وايل اي اف اللي غنشوفو في لا سويت. بالنسبه لي زوبيراتور انكريمونطاسيون اي ديكريمونطاسيون عندنا بلس بلس اللي كتاوغمونتي لينا واحد لونيتي لا فاريابل، بالنسبه لموان موان كتنقص لينا منه 1. باغ اكزومبل الا كان عندك واحد الفاريابل اونتيي غنديكلاريو فيه اي ونعطيو 0، الا درنا اي بلس بلس كتعني ان لا فالور دو اي انكريمونطات لينا بواحد وولات اي ايغال 1. نفس الشيء بالنسبه لموان موان كنقصوا واحد. بالنسبه لي انستركسيون في ان بروغرام سي كيكونوا دو انستركسيون دونطري اي كاينين دو سورتي. بالنسبه لونطري اللي هي لا سيزي كنستعمل فيها لا فونكسيون سكان اف، يعني نستوكيو لي فالور اللي كيدخلهم ليا لوتيليزاتور. يعني هذيك لا فالور اللي دخلها ليا لوتيليزاتور في الكلافيي اون فوا كي كليكي ليا على اونطري في الكلافيي كتستوكا ليا في هاد لا فاريابل اللي كيكون هنا. وبالنسبه لي انستركسيون دو سورتي اللي هي لافيشاج كنخدموا بلا فونكسيون برينت اف، فيها ان ميساج بين هادوك لي سيمبول بوي كنديروا الفورما اللي بغينا نافيشيو بها واحد لا فالور ديال واحد الفاريابل. حيت الا درت ديريكتومون ريزولطا يعني ار غتافيشي ليا ار كوم ان كاركتير وماشي لا فالور ديالها. وبالنسبه لهاد لي فونكسيون سكان اف و برينت اف هما لي فونكسيون اللي كاينين في لا بيبليوتيك ديال studio.h. هنا كيلكو فورما اللي كنستعملو في كل تيب، باغ اكزومبل pourcentage d pour les entiers، pourcentage f بالنسبه للفلوت يعني دي ريال، بالنسبه للبورسنتاج سي هما دي كاركتير باغ اكزومبل a و b و c etc. بالنسبه للبورسنتاج s هما دي سترينغ يعني دي شين د كاركتير. غندير واحد ليكزامبل في براتيك بالنسبه للكالكول ديال السيرفاس ديال واحد السيركل. قبل ما نبداو في لو بروغرام غادي خصنا فاريابل نستوكيو فيه لا فالور ديال غايون اللي ممكن يكون غيال يعني عدد فيه الفاصله. غادي يكون عندنا عاوتاني واحد الفاريابل اللي غادي نستوكيو فيه الريزولطا يعني النتيجه ديال هذاك السيرفاس اللي هي r كاري فوا بي، وهاد بي غادي تكون كونستانت اي ريال. كيف ما كتشوفوا في البروغرام كنديروا ديريكتيف دو بروسيسور include studio.h اللي فيها بيبليوتيك ديال لي فونكسيون اللي غنستعملوا printf et scanf، بوي كنستعملوا define p 3.14 باش نقدروا نديكلاريو واحد لا كونستانت اللي هي p، ولا نقدروا نستعملوا لا ديكلاراسيون الاخرى ديال const plus لو تيب اللي هو float plus p plus لا فالور اللي هي 3.14 وكنديروا point virgule. كنمشيو لا فونكسيون مين فيها لا ديكلاراسيون ديال لي دو فاريابل اللي عندنا، بالنسبه ل v pour stocker لو رايون، بالنسبه للريزولطا pour stocker les résultats de la surface. après كنافيشيو دي ميساج لوتيليزاتور باغ اكزومبل هنا كنديرو calculer la surface. بالنسبه لانتي سلاش ان كنديروها باش نقدروا نديروا واحد الغوتورن على لين، سينو الا ما درناهاش غادي يجي لنا الميساج تاني ديال اونطري الغايون غادي يجي حدا الميساج الاول. من بعد كنديروا سكان اف باش نستوكيو لا فالور اللي دخل لينا لوتيليزاتور. علاش درنا بورسنتاج اف؟ حيت عندنا الفاريابل ار ديكلاريناه دو تيب فلوت. ابري كنديروا واحد لافيكتاسيون ديال واحد ليكسبرسيون للريزولطا، يعني فاش كنكالكوليو ار فوا ار فوا بي كنافيكتيو للريزولطا الفاريابل ريزولطا. ومن بعد غادي نبغيو نافيشيو الريزولطا غادي نستعملوا لا فونكسيون printf وغادي نديرو موديلو اف حيت عندنا ريزولطا دو تيب فلوت. الوغ ندير واحد الكومبيلاسيون و ليكزيكوسيون ديال لو كود باش نعرفوا داكشي واش خدام مزيان ولا لا. دونك سا مارش كيف ما كيبان لكم هنا كو بروميير ميساج تافيشا ليا في بروميير لين وكان عندي واحد الغوتورن على لين. عندنا اونطري الغايون ديال السيركل غندخل باغ اكزومبل 4، هنا كتافيشا ليا الميساج اللي حطيت في برينت اف يعني لا سيرفاس اي وكنحط فيها لا فالور ديال ريزولطا. غادي نستخدم واحد ليكسبرسيون اخرى باش نقدر نافيشي الريزولطا اي الغايون، يعني نافيشي دو فاريابل اون ميم طون. غادي ندير لا سيرفاس دو سيركل دان غايون pourcentage f
et pourcentage f. غادي نحط r et résultat بهاد l'ordre. Première r غتافيشا ليا la valeur في première place ديالها وبالنسبة للريزولتا غتافيشا ليا la valeur ديالها في deuxième place. alors غادي ندير واحد l'exécution de le code باش نشوفو الريزولتا. غادي ندخل في لو رايون دو سيركل 4. هنا كيف ما كتشوفوا في الميساج تافيشا ليا كوم جو لي ديجا مي في print f. La surface du cercle d'un rayon 4 est 50,24. Donc la valeur de r affichée ليا في première place وبالنسبة للريزولتا حتى la fin. يعني comme l'ordre اللي déjà précisé.